السلام عليكم ورحمة الله. مرحبا بكم في تتمة الدرس رقم 15. كنا وصلنا للسؤال اللي كيقول لنا sur la feuille résultat 1 créer des plans qui permettent de cacher ou monter les niveaux moyen 1 moyen 2 moyen 3 moyen 4 يعني نخدموا على cacher ولا masquer les niveaux selon يعني les colonnes. عندنا moyen 1 moyen 2 moyen 3 دونك غنمشيو moyen 1 moyen 2 moyen 3 غنسيليكسيونيو بهذه الطريقه. غادي نمشيو للدوني دوني غنمشيو للدوني غنمشيو من بعد للغروبي. فوالا غروبي على هذا الشكل. عندنا moyen 10 20 30 moyen 10 20 30 نمشيو للغروبي même chose. عندنا moyenne GGA précision groupée. دونك هكذا دونك كنكونو كنديرو غروبي لونسومبل دي كولون يعني بهذا الشكل. كتبان لنا واحد العلامه الزائد هنايا كنكليكيو عليها كيبان لي كنعاود كليكي كتماسكا كنكليكي كتبان لي ناقص كيتافيشا كنكليكي تبان لي زائد كيتماسكا. هكا كنكون كنتحكم في لافيشاج ديال لي كولون ديال الطابلو ديالي بطريقة جميلة جدا. بطبيعة الحال من أجل إزالة هاد الغروبي ممكن نكليكيو على ديسوسي ثم كي كتلاحظوا كتحيد مباشرة. دونك عندنا غروبي ضدها ديسوسي. كنردو بال هاد المسألة فهي مهمة جدا. Question 18 sur la feuille résultat 1 sélectionnez les enregistrements moyen S supérieur ou égal à 10 et moyen S1 inférieur ou égal à 10. يعني هنايا دخلنا في سكون ابيل لو فلتر. دخلنا في سكون ابيل لو فلتر. كاين لو فلتر اوتوماتيك وكاين لو فلتر الابوري. بطبيعة الحال بالنسبة لو فلتر غادي ندير لا سيليكسيون ديال لي دوني ديالي. غنمشيو ل اكاي نمشيو للفلتر نديرو فلتري. فلتري كيتزاد لنا واحد البوطون في لونتيت ديال شاك كولون. من تما يمكن نفلتريو داكشي اللي بغينا. مثلا قال لنا في سؤال 18 موين اس سوبيريور او غالا 10 موين اس اللي هو هذا سوبيريور او غالا 10. دونك كي كتلاحظوا هنايا دونك غنديرو فلتر بيرسوناليزي ولا ممكن ندير سوبيريور او ايغال ا نديرو 10 مثلا. اوكي كي كتلاحظوا عطانا جوست يعني لي مويان اللي هما سوبيريور او ايغال ا 10. كنهضروا على هادو بطبيعة الحال مكنهضروش على لا فاريونس ولا لي كارتيب ولا. دونك لي مويان اللي هما سوبيريور او ايغال ا 10 وفي اس 1 المويان اللي هما انفيريور او ايغال ا 10. غنمشيو نسيليكسيونيو في اس 1 نديرو inférieur ou égal à 10. oui ok. دونك في هاد الحالة غنكونو فلترينا هنا لو فلتر. غير يعني باش نعاود نافيشي لونسومبل ريزولتا غنرجع لو فلتر غندير سيليكسيون تو اوكي نعاود نرجع لو فلتر ديال اس الاخرى وندير افيشي تو اوكي ترجعو لنا لونسومبل دي ريزولتا. ممكن نقول ليه مثلا في لابريسياسيون عطيني غير اسي بيان بوحدها باغ اكزومبل تعطيني غير اسي بيان. ممكن نقول ليه عطيني اسي بيان مع بيان دونك غيافيشي لي اسي بيان مع بيان. ممكن نقول ليه عطيني غير باسابل نحيد الاخرين دونك غادي يعطيني باسابل اكزومبل مع نو فاليدي. حيت نو فاليدي مثلا تعطيني غير باسابل. بهاد الحالة الاخرى كيبينها في هي ما كننتميش لي النوت اللي كنهضروا عليهم ديال لي ستاجير. دونك هذا جاوبنا على سكون ابيل لو فلتر اوتوماتيك. ممكن بطبيعة الحال دير سيليكسيوني تو اوكي وتيبين لي لونسومبل دي دوني. بغيت نحيد لو فلتر تعاود نرجع للفلتري تيتحيد. بغيت نرجعو راه توجور من اكاي مثلا الا بغيت ندير فلتري وتيعاود يبان. وكاين فلتري نقول ليه مثلا بين لي غير مثلا ستاجير 2 دونك غيبين لي غير ستاجير بوحدو. نقول ليه زيدني ستاجير مثلا 4 و 5 تيزيدهم. بغيت مثلا كلشي تعاود ندير ليه كلشي وتيبينو. دونك هذا سكون ابيل لو فلتر دو سيليكسيون ولا لو فلتر اوتوماتيك.
enlever le filtre automatique déjà حيدناها et utiliser la notion du filtre élaboré pour afficher les étudiants ayant un résultat égal passable et une moyenne générale inférieure à 11 ou un résultat égal non validé et un moyen général supérieur à 7. عندنا ما يسمى بالفلتر élaboré حتى هو. في هذه الحالة ديال لو فلتر élaboré دائما تنحتاجو سكون ابيل une table de critères. Une table de critères. Donc هنايا كنهضروا على سكون ابيل اش كنهضروا على لو فلتر ديال الموين جي ا وكنهضروا على لو فلتر ديال يعني لابريسياسيون. يعني غناخد هاد لي زونتي دو كولون بعدا ندير لهم كوبيي غادي نحطهم عندي هنا موين جي ا مع لابريسياسيون. اش اللي مطلوب عندي في موين جي ا هو انفيريور يكون اصغر من 11. Voilà, de la langue inférieure à 11 ou là supérieur à 7. Voilà. L'appréciation donc inférieur à 11 donc on dit passable. L'appréciation supérieure à 7 donc on dit ce qu'on appelle non validé. Non validé. Donc هذا كيتسمى لو طابلو ديال يعني دو كريتير. يعني حيت في هادي لو فلتر اوتوماتيك فلتر إلابوغي كاين فرق بيناتهم. في إلابوغي تنحتاج نخدم بلا طابلو دو كريتير. دونك غادي نحيدو لو فلتر اوتوماتيك باش غنخدمو بلو فلتر إلابوغي. شنو غادي ندير؟ غادي نجيو يعني هنايا الى لاحظتوا نعاودو نسيليكسيونيو باردون. دونك من أجل الإجابة على هذا السؤال يعني استميحكم إلى يعني التتمة في الدرس اللاحق. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.